you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry. سلام البنات، جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم واحوالكم طيبه. دونك هاد لا فيديو هادي غيكون اول وي انفان جو بارطاج افيك فو لي زاشا. داكشي اللي تقديت من ميريكان في التصافيره. ما خديتش غون شوز كما كتشوفوا، هادشي هو ديالي انا مسكينه. سيتي بوكو بليس لراجلي وولدي هما اللي تقداو كثر، مي ماشي مشكل، بحال هانيه. قبل ما نبدا بغيت نهضر على واحد لي بوين البنات اللي كيكتبوا لي كومونتير. ماما زعما ما عمرني بغيت ننزل هذا المستوى ديال نبدا نجاوب بحال هكا على لي كومونتير، ندير فيديو نبدا نهضر عليها، ولكن راه كاينين شي تعليقات كيستفزوك. بالنسبه للبنات تيقول لك هضري بالعربيه ما تهضريش بالفرنسي. المهم هذا لو جونغ ديال لي كومونتير ديجا دو ان سي ديباسي هذيك القضيه ديال احكي لك كيهضر فرنسي راه باش يدير العياقه ولا شنو. دو البنات حنا اون طونك مغاربه معروفين على الصعيد العالمي ان هضرتنا فيها الكلمات بالفرنسي بحال هكا كنلوحوهم. ما عندنا حتى شي زعما كنا ما عندها حتى علاقه بعياقه ولا كلشي كيبدا يفهم وهضري هكا. لا ما تهضريش بهذه اللغه لا، ولا باش كيساليو معاك ويبغيو يسرعوك زعما عطاتك فهمتي، كتقول لك مالك ما رضيتيش بها لغه القران. الله يهديك اختي، الله يهديك الله يهديك. بغيف المهم انا جو بريفير نهضر هكا على طبيعتي كيما كنهضر في دارنا، كيما كنهضر مع ماما، كيما كنهضر مع بابا، كيما كنهضر مع ولدي مع راجلي، هكا تنهضر. العربيه راه العربيه مال هذه الموزمبيقيه راه العربيه. تحيه الاخوان ديالنا في الموزمبيق. دونك كنهضر بطريقتي عاديه. اللي بديت كنتصنع وبدا خصني نفكر لا ما تلوحيش هذه الكلمه، لا ما بقات متعه في لي فيديو، غنولي بلاش كاع ما نصور. دونك فوالا هادشي سيتي جوست اونتر بارونتيز. وهذه كانت الحلقه ديال النكديه ديال السلبيه في هاد لا فيديو هادي. ونبداو نوريكم اشنو شريت. نحط الكاميرا هنايا، نستناو ونبداو على بركه الله ونبدا نوريكم لي زاشا. باش نبدا بيا انا باسكو عندي داكشي قليول. دونك بيان سور ما يمكنش تمشي لامريكان وما تقديش من فيكتوريا سيكريت. جي بري هذا باش كيخليك زعما لي بايات في لو كور وداكشي. واخا في الحقيقه بداو كيطلعوا لي روايح ديال فيكتوريا سيكريت بور موا ولاو كيجوني كيتشابهوا كلهم حلوين. سيتي غير باش ما نتماش مشيت لامريكا ما شريتش، واخا راه باقي عندي بزاف. خديت هادو جداد صافا ريحتهم با مال، ماشي شي حاجه مي با كما قلت لك ما باش تاخدي الباروك ديال فيكتوريا سيكريت وصافي. بور لي سبراي انا جو بريفير دو لوان بات اند بادي وركس. الناس ديال اللي كاينين في الخليج واللي كاينين في امريكان جو بونس لانجلتير ما عرفتش واش فيها ولا لا. المهم هادو عندهم هادو زوينين نوريكم. وسورتو هادي الا كتعجبكم الريحه ديال النقا، عرفتوا فاش كتكوني مصبله الحوايج فيهم واحد الريحه زوينه ديال لو لانج وداكشي. هادي البنات هادي عرفتي فاش كنت كنتوحم، فاش كنت حامله كنت كنتوحم على هاد الريحه هادي وحق الله، وشريتها من امازون. ها هما شحال الثمن؟ داير لهم 14 دولار، ولكن ديما كتلقاي لي بروموسيون تماك دايرين الا خديتي 3 فابور، الا خديتي 2 فابور. دونك هاد جوج هادو عجبات زعما نفس الريحه. وهادي ديال الخوخ ريحتها فنه. وهادي صافا ماشي شي حاجه. بيوريفل داي كانت عندي على شكل شمعه وقلت ناخذها ساعه ماشي شي حاجه. هذا مون كود كور. وما هادو سميتها سي ايلاند كوتن. عرفتي راه فيها بحال ريحه القطن بحال ريحه المهم فيها ريحه النقا. وخديت ليها لو جيل دوش ديالها. وخديت هاد الزيوت هادو لي سيروم. هذا ديال زيت لافوكا وفيها واحد لاسيد. هذا ابارامون مزيان بور لي بور ديلاتي باسكو انا عندي لي بور. وخديت هذا ديال سميتو ديال ارغان والفيتامين او. المهم تنجربهم باقي في بالكم باقي ما بديتهم تنجربهم ونقول لكم. بور الثمن هذا داير 7 دولار وهذا داير 6 دولار. هاد الزيوت عندهم هما الخاص تما. ايوا خديت هاد الميغينا هادي مايكل كورس. انا ما عنديش مع داكشي ديال زعما. المهم هاد الحكه هاد لا فيديو هادي راه ماشي عياقه، حيت كاين يقول لك بس عياقه وبغات كاين لا عياقه. انا ما عنديش مع لي مارك. نقدر نلبس كسوه من المارشي، نقدر نلبس كسوه من الي اكسبريس، كيف ما نقدر نلبس الكسوه غاليه. المهم الحاجه تعجبني وصافي. دونك بور هادي سي اون مونطر خديتها بشحال 79 دولار. الوغ كو امبوسيبل تلقاي زعما كاينه اون مونطر مايكل كورس 79 دولار. شفتوها لو بري ديالها نورمالمون داير شي 250 دولار. وفي مارشال ولا ما عرفت في غوص ولا ما عقلت. المهم كما قلت لكم في لا فيديو اللي قبل كاين مارشال غوص تي جي ماكس، هادو هما اللي فيهم لي بون زافير. لقيتها ب 79 دولار. ما نجيب لها مالي خاشيه بوارتها. شفتوا كتجي فيها 3 ديال اللوينات الدوغي والنحاسي والفضي.
شريت هاد الصويك هذا هو اللي عجبني فنيون حمقني هذا ديال تومي الفاير. خديته فريمون رخيص هذا ب 15 دولار. وانا كيعجبوني هاد لي صاك بحال هكا تيجوني براتيك صغيورين كتخشي فيهم بزطامك تليفونك وكينفعوك. شنو شريت اخر؟ شريت هادي عرفتي لا ديكوراسيون كما قلت لكم داكشي خطير ولكن انا كندورها بشويه حيت تهرست لي هذا الفوقاني لا لصقته زوينه جميله. وخديت هاد المشيطه عرفتوا هاد المشطه بنات كيف كانوا في هذوك المشاطي ديال المغرب ديال درهم و30 ريال ولكن وحق الله الا كتمشط سورتو الا عندكم شي بنيتات صغار كيبغيو شي مشيط زوينه حيت فيها شي طالع وشي نازل. شفتوا هادشي خديت جوج خديت هادي وخديت واحده اخرى ما عرفتش نضر عليا الوليد. خديت هاد ديرماغول هذا كان ديجا عندي واحد وعاود خديته عرفتو ينشط الحركه الدمويه في الوجه. شفتوا انا كنهضر لكم بالعربيه تكيسوا عليا نهضر لكم بالعربيه عرفتي انا هضرت لكم بالعربيه راه كراندايزر صافي ما غتموتوها بالضحك. خديت هادي بشي 8 دولار جو بونس كانت 8 دولار. و سبرديله الحبيبه الا عقلتو ايا راه اللي شافوا لي فيديو لا فيديو اللي فات راه تعقلوا عليها فاش كنت حيدت سبرديله الاخرى راه كتبت لكم راه ما نحتاجش عطيناها لواحد السيده مسكينه فهادوك اللي كيكونوا في الزنقه عطيتها ليها. دونك صافي هادشي اللي شريت واقيلا ليا. شريت واحد التريكو ديال ان سويت ديال كالفين كلاين هذا راه كنت لابساه في لا فيديو اللي قبل هذا ب 10 دولار باش زوين شتو طويل. وانا كنت كنقلب على ان سويت بحال هكا تلبسيه ويكون طويل صافي هادشي اللي شريت ليه واقيلا مسكينه. كاينه هادي هذا عرفتيها ملي كتريح لك العوينات كديرها في الثلاجه وكديرها على عينيك بحال هكا بحال اللي كتبرد. شفتوا خديتها ب 4 دولار من تي جي ماكس. دابا ندوزو للحوايج محمد. انا نبدا لكم بواحد الحاجه اللي عجباتني بزاف وحق الله الا حمقاتني. شوف شريت عليه العيد ديال سميتو العيد ديال رمضان. نديرها هكا باش تبان لكم. ولا لا ويا لا ويا لا على القوام جمعه من غيجيو الجيلي. شوف السروال الابيض مغني صافي فن. هادي حمقاتني عرفتي بانت ليا طرت عليها بشحال مبقاش ليا الثمن. هاي شفتوها ب 19 دولار ماشي مخيره على البنات. 4 ديال لي بياس 4 علاش كتبين 4 حاسبين بابيون تا هو بياسه. المهم هادي حمقاتني ما خلاتش ليا العقل. اون فوا شفتها قلت هادي ديال محمد. ايوا شنو شريت لي القميجه هادي هي ديال الاخ محمد. هادي ب 7 دولار هاد القميجه هادي هاد الشويرط هذا وجو ترو مينو هذا ب 7 دولار حتى هو. هاد الغالف لورين هذا باحث عنده واحد وقال لك بغي ديجا انا كنت شاري ليه واحد بالحق ماشي غير فلورين غير بولو عادي وقال لي لا بغيت لولدي يكون عنده فحال ديالي. هنا لو بري انيسيال 24 دولار مي كانوا دايرين فيه بروموسيون جو بونس في الاخر صدق بشي 18 دولار. خديت له هذا البولو هذا تومي. عرفتي دابا كنشوفهم وكنتخيلهم باش غيلبسوا شحال غيجيو فنيون. هذا جو بونس شي 9 دولار هذا باش خديته ليه. هادشي اللي جاي با اللي مختاروا ليه با كيحماق على نايك وجوردان وداكشي. شرا ليه هذا ستان تيشيرت هذا في الظلام كيبانوا هادو بحال ضاويين. خدينا ليه مع هاد لي جوردان هذا جو بونس داير شي 6 ولا 7 وهادو ب 19 ولكن واعرين حمقوني فيهم هاد البلو وهاد لو روج. انا ما كيعجبونيش لي جوردان بوغ الرجال بوغ الدراري الكبار مي هكا بوغ صغيورين فنين حليل وين. كاينه هادي هاد السبرديلات دايرين لا ماشي 19 وقيله هادي بعدا دايره شي 25 هادي 25 والاخرى والله ما عقلت. المهم لا جو بونس با 19 اكثر من 19. هادي 25 هادي حتى هي نايك شحال حلوه كيوت. وخديت لي هاد لي كروكس هادو عرفتوهم البنات حيت كيعجبوني نلبسهم وما كيديروش الريحه. فايت خديت لي من ال سي واكيك وحدين غير رخاص ديال ال سي واكيك كانوا دايرين شي 40 درهم ولا 35 درهم ولكن كيديروا الريحه وخايبين كيعرقوا. هادو زوينين خديتهم نورمالمون كيديروا شي 25 ولا مع 23 اورو في لو سيت لقيتهم تما كدير لهم 12 دولار. شفتوا ماما تكون فيهم هاد لو سين هذا
زوينين. خديت له جوج، خديت له هادي وخديت له واحد اخرى ملي كبر شويه، خديت له هادي لاطاي ديالو هادو ملي كبر شويه. ايوا خديت له بيجامه يا لالا ولا لالا ولا البيجامه هادي باقا كبيره شويه. المهم كنت كنتقدى زعما داكشي اللي كنلقى لقيتو 3 زون ولا شي حاجه كناخذو تنقول ينفع. هادي جو بونس 2 زون ولا مع 3 زون 2 زون و 2 زون لاطاي ديال ميريكان بيان سور دونك كتكون كبيره شويه. فنه هادي ب 11 دولار. حاولت نعقل على الاثمنه حيت عرفت شكون غتسولوني. هادو باه اللي شراهم لي فما تبان لكم هناك عرفوا باه اللي اختارها. شوفوا هادي شحال حليلو فيدا ديالي. هذا بشي 12 دولار جو بونس. وباش زوينين هاد دراي فيت دغيا كينشفوا جونغ الا طاح عليه الماء ولا شي حاجه دغيا كينشف ومن الداخل سخيخ. نشوف شرينا لي فهاد اللون هذا وفهاد اللوين هذا حمامر. خديت له سورفيت نايك حتى هي. هادي بشحال دايره؟ شفتوها 22 دولار. كانت هو الثمن الانيسيال ديالها 48 دولار وكتبقى 22 دولار. شفتوها؟ هذا هو لو او وهذا السريول. خديت له سورفيت اخرى ديال تومي. هادي باقا كبيره عليه شويه. المهم تبرع في السورفيتات محمد. وخديت له هاد لا مارك تيحمق عليها باه. هذاك الا عقلتو على واحد لو سويت كنت لابسه فاش كنت مسافره راه هاد لا مارك هادي ما عرفتش سميتها ان دي غارمور جو لا كوني با باه عزيز عليه بزاف. هذا و السريول ديالو. سالينا مع محمد ولا مازال؟ دابا انا دروينه اللي درت انا شكون غيجمع عليا؟ تجمعوا عليا نتوما. قولي حنا كنا كورينا هذا تنقول شي حاجه بغيت نوريها لكم. شوفوا اختي البينوارات. شوفوا لي غوف دو شامبر مع من كيجيو. شوفوا هاد لا غوف دو شامبر شحال زوينه. صافي جو بونس هادشي اللي كاين. ما تخديش بزاف دابا علاش كنشوف راسي ما تخديش بزاف. ما عرفت حوايج راجلي واش نوريكم ولا يقول لي علاش كتوريهم حوايجين اش غيديروا حوايجي. هذا التيشيرت هكا ديال بوس بشحال هذا شوفوا 55 6 دولار دونك رخيص. المهم كلاش نوريكم حوايجو هو السورفيت ديالو وسبرديلات وداكشي ديال الرجاله ما عندكم ما ديروا به. دونك فوالا هادشي اللي تقديت. هذا ما كانوش دي زاشا بزاف كثارين مي الحمد لله و دوطخ تروك ديال لي كادو ما كاينلاش نوريكم ديال الناس. فاصون نصو عطينا لهم ونصو لا واحد المونطو ديال كاب غزال خصني نوريه لكم. هذا عرفتي مشينا لداك لو مول سميتو بيسايد ماركت. بيسايد ماركت كانوا لقينا كاب دايره 90%. تخيلوا معايا 90%. هذا فن عرفتي تالمون زوين. خدينا واحد لمحمد واحد خديناه قلنا بوغ ان بيبي سوا اون في ولا ان غارسون اللي يجي في لا فامي سوا حنايا ولا شي حد من العائله يولد نعطيوه ليه تالمون زوين. وكيبقى شحال بقى لينا عرفتي راه رخيص بقى بشي 7 دولار ولا 6 دولار الوغ كو لو بري انيسيال كان غالي. خدينا جوج هذا وواحد لمحمد ما عرفت فين هو ديال محمد ما عرفتش فين حطيته. المهم دونك فوالا ساليت لو اول. دابا غنهضر معكم شويه. البنات قالوا لي هضري لينا على سميتها على الفيزا ديال ميريكان وعلى لي بون بلون. غننزل الكاميرا ونبدا نتجمع معكم. دونك بوغ لو فيزا البنات بوغ ميريكان انا جاتني فريمون الفيزا ديالها ساهله وباش زوينه كيعطوك اون لونغ دوغي كيعطوك 10 سنين. تخيلوا ما يعطوني 10 سنين. انا نهضر على لو كا ديالي انايا مغربيه ما عنديش ناسيوناليتي فرونسيز ساكنه هنا في فرنسا. الفيزا كتعمري واحد لو فورمولير اون لين. المهم كتعمري كتاخدي رونديفو صافي زعما كتشوفي شنو هما لي دوكيومون اللي طالبين منك. انا ما خداماش دوكو كان لو غارون ديالي هو راجلي دونك الاوراق ديال راجلي الخدمه ديالو لي كونطون بونك وداك التخربيق. المهم هادشي كامل كتجمعيه لو جور ديال لو رونديفو كتمشي كتدخلي بوحدك ما كيدخل معاك حتى واحد وتشوازي يا اما دوزي لونتروتيان بلونغلي ولا الفرونسي. مي ماشي شي اونتروتيان زعما كاين ميم الا هضروا معاك بلونغلي ماشي شي حاجه تيسولك غير مثلا انا سولوني شنو كديري هنايا في فرنسا علاش باغا تمشي لميريكان فاش خدام راجلك
يسولوش لك جونغ الا كنتي انت خدامه يسولك انت فاش خدامه واش فايت لك ماشي الميريكان دي تروك بحال هكا صافي. مي في الفورمولير اللي كتعمري بزاف ديال التخربيق واش فايتك ماشي لهاد البلاد هادي واش فايت واش المهم فيهم بزاف ديال الاسئله مي اون لين سي زعما دغيا وكتخلصي شي واش 140 اورو ولا 160 اورو بحال هكا وكيعطوك فيزا فيها 10 سنين. عرفتي شحال زوينه يعطوك فيزا فيها 10 سنين كتهنى. ابري صافي فاش كتوصلي سور بلاص عاوتاني ان بتيت انتروتيان كيسول ماشي كاع انتروتيان كيسولك اش جاي ديري هنا فين غادا فين هذا صافي فريمون زوينه حلو. هو الفيزا ديالو معجباتني. بالنسبه للناس اللي عندهم لا ناسيوناليتي فرونسيز هادوك ما عندهم ساهله القضيه كيعمروا واحد لو فورمولير سميتو ايتسا ولا مع استا بشي 14 اورو صافي كتامبريمي وكدي معاك البلاصه اللي غادا ليها ساهله عندهم القضيه. شنو تاني بالنسبه لي بري لو بري ديال الدار اللي كريناها راه حطيت لكم لي ليان كان بشي 100 دولار الليله. شنو السؤال اللي سولتوني اخر بور لي بيي حنا مشينا مع كورس اير فريمون عندها لي بيي رخاصين وديما شوفوا قبل شوفوا مثلا شهر ولا شهرين قبل باش حنا البيي جو بونس تقام علينا كان رخيص لي بيي تقام علينا وقيلا شي 1200 اورو حنا بجوج بينا بحال هكا وقيلا 1200 ولا 1400 شي حاجه بحال هكا مابقيتش عاقله اكزاكتومون. المهم طلعت القضيه ما غالياش بزاف. بور ميامي هي العام كامل كتكون سخونه وداكشي. عندك في اوت في الصيف كيكون تقدر تصب الشتا ولكن كيبقى الحال سخون. حنا فايتين ماشيين في اوت وكان فريمون الجو انا بالعكس عجبني الجو ديال اوت احسن من هذا المشي ديال جانفي لقيت واخا هكاك الحال بارد شويه الماء كان بارد. باغ كونطخ في اوت كانت مخيره صبات الشتا شي 2 ولا 3 المرات مي كانت فريمون قضيه زوينه. صافي هادشي اللي سولتوني بور لي بون بلان في ميريكان كما قلت لكم. الناس اللي عزاز عليهم داكشي ديال لي مارك دو لوكس لوي فيتون غوتشي وداكشي ما كاينينش في زاوتليت كيبقاو بالثمن ديالهم. الا كنتي زعما كاين بغيتي دي مارك هكا عاديين كالفين كلاين تومي الفاير غالف لورين مايكل كورس هادو عندهم بطاطا غوغو مي خصك تمشي لي زاوتليت ولا تمشي لتي جي ماكس روس مارشال هادو اللي قلت لكم هادو كتطلع القضيه فريمون رخيصه ماشي ما كتلقايش لا نوفيل كوليكسيون مي كتلقاي داكشي رخيص. دونك جيسبر هاد لا فيديو تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا منها بزاف د الحوايج. ما نطولش عليكم وندوزو لا ريسيت ديال العشيوه. الأكلة ديال اليوم غادي نحتاجو واحد 2 صدور ديال الدجاج يكونوا صغار ولا واحد كبير بصله وفليفله صغيورين مقطعين بحال هكا غروسييرمون طروف صافي شويه البزار شويه التحميره الثومه شويه السودانيه كمون مليحه ربيع وكونسونطري طوماط لا بات فويتي والفرomاج اللي عندكم. انا درت هاد الدايرين ودرت شويه ديال الموتزا وشويه ديال زويته الولد. نزيدو البصله والفلفله هما الاولين يطيحوا شويه نزيدو عليهم العطريه. ملي غتطلق هاد الفليفله والبصله راسها نزيدو عليهم الدجاج ونخليهم يطيبوا. راه كتبقى كتبدا تطلق راسها عرفتي في الريحه بحال الريحه ديال المسمن معمر. صافي نزيدو عليها داك الدجيوج ونخلطو ونخلي كلشي يطيب. فوالا الدجاج فاش كيطيب بحال هكا تيولي غنخليوه يبرد مزيان عاد نعمر به. دابا الحشوه ديالي ها هي بردات صافي كما قلت لكم خصها تبرد كومبليتوم سينو غتقطع لكم لاباط. هنايا وجدت واحد البيضه مع شويه الحليب وشويه ديال الصوص صوجا بور اللون باش ندهن وبور الزواق الفوق كل وحده تسوق بلي بغات. انا درت هنا لي غرين دو بافو وشويه ديال هاد الحبه السوداء ولا ما عرفتش شنو سميتو. تقدروا ديروا الجنجله تقدروا ديروا اللي يحب الخاطر. لاباط فويتي انا تنستعمل هادي ديال ماري حيت زعما ما فيهاش الكول مي في المغرب راه تبارك الله كاينين لي بات فويتي واجدين. هاد ليطاب هادي لي فاكولتاتيف صافي انا محبه لي الفرماج كندير هاد الموتزا فينو هاد الموتزا الداير بحال هكا تنفرشو هو الاول علاش كندير فوق منه. ما تقدروا زعما كاين ماشي ضروري ديروا الا ما كانش الفرماج ماشي ضروري زعما كنديرها حتى انا فاش ما كيكونش عندي فرماج كنديرها بلا فرماج هادشي زوينه. نجيب هذاك البيض ما عرفتش فين ودرت هذيك اللي كيدهنوا بها ندهن غير بهاد لا ماريز وصافي.
هي وجدات الضفيره ديالي. شتي الالوين كيجي زوين ملي كتخلطوا البيض مع سميتها مع الحليب وشويه ديال الصوجه، كيجي فيه واحد اللون رائع رائع رائع. بحال ديما جيسبيغ هاد لا فيديو تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا منها شي حاجه. اللي جربتوا هذيك لا ريسيت اللي خليت لكم في الاخر بارطاجيو معايا في انستغرام، هو غنحطو لكم هنايا. دونك نيزيتي با تقولوا لي الاراء ديالكم، تقولوا لي الافكار اللي بغيتوني نبارطاجي معكم في دي فيديو جداد ان شاء الله. دونك سور سو جو vous dis تهلاو في راسكم et à très bientôt. Surround my soul with the positivity.